السلام عليكم خاوتنا، ما شاء الله وتبارك. اولتها نشكروا ربي على كاع يديك واش دارنا، surtout على ابن باديس mosque. واليوم رانا هنايا في بيت العزيز Islamic Center في هنا في Harper Road، Elephant Castle، مع الامام تاعنا الشيخ. السلام عليكم. وعليكم السلام. خاوتنا، ما شاء الله وتبارك. the news تاع اليوم، او الامام عطانا autorisation باش نجوا لهنايا نهار السبت ان شاء الله، هذه اللي راهي جايه، الظهر، العصر، المغرب والعشاء نديرو collection مالاتك ابن باديس staff. وجدوا روحكم، نجوا لهنايا في هذا مع ربع صلوات، وان شاء الله نديرو collection donation باش نكملوا المسجد تاعنا ابن باديس. شيخ، thank you very much. كلمه، how do you feel؟ الحمد لله، الحمد لله. How do you feel when there is, for example, there is مساجد راهم يتبنوا وراهم جايين؟ How do you feel؟ We need more masajid in this country. ما شاء الله، ما شاء الله، more مساجد. مالاتك الحيره، مالاتك صحاب Walthamstow، مالاتك تاع ال north، تاع ال south، كامل كامل المسلمين اليد في اليد، وباذن الله نجموا نديروا واش لازم، كما نقول لك، نكملوا المشروع تاعنا ونكملوا المساجد. راهو الشيخ راهو يسيبورتي فينا المسجد تاع Elephant Castle، راهو يسيبورتي فينا. كاين الشيخ ياسين ثاني في Walthamstow ثاني برومانا، he's gonna help us. There is عز الدين الحيره، also he's gonna help us. وما شاء الله، باذن الله رمضان نصلوا فيه التراويح. شيخ، thank you very much for the Algerian community, for the Muslim community. We say thank you. And thank you for all your staff in the masjid. And you're going to help us. إن شاء الله. ان شاء الله. خوتنا، ما هنايا من البيت العزيز Islamic Center، من ال Elephant Castle، نقول لكم سلام سلام سلام.